وصفات ديال الكحبه دكتور عماد، بزاف ديال الناس اللي كيقول لك هذه الفتره قتلاتهم الكحبه. نعم. سواء كبار او لا صغار. كاين اللي استعمل الوصفه ديال اللفت وما عطاتوش نتيجه. واش كاينه شي وصفه اخرى؟ واش الوصفه بوحدها كافيه باش نعالجوا الكحه ولا خصنا الطبيب وكنعاونوا بهذه الوصفات لتقويه المناعه؟ نعم. فشوف الا كانت شي حاجه خفيفه كما كنقولوا حنا يلاه باديه، ولا شي حاجه اللي ماشي تعفنيه او شي حاجه اللي ما عندهاش علاقه بواحد الحساسيه مفرطه. لان دابا المشكل دابا الغريب في الامر هو ان دابا ولات كتخلط، ان كاين الكحبه المرضيه اللي كتكون عندها علاقه بالتعفنات، وكاين الكحبه اللي كتكون عندها علاقه بالهيستامينات وما هي عنده علاقه بالحساسيه، واللي هي كذلك من الكحبه اللي صعيبه واللي صعيب ان الانسان يتخلص منها. نعم. ففي الحالات بجوج ان دائما كنقولوا حنا عندنا واحد القاعده اساسيه، هي منين كنفوتوا سيمانه وباقي عندنا نفس المشكل وباقي عندنا نفس الكحبه وباقي حتى شي حاجه ما تغيرت، فضروري خصنا نمشي نشوفوا الطبيب هذا بدون نقاش. المساعده فكيمكننا نستعملوا بعض المواد الطبيعيه اللي كتساعد في كما كنقولوا حنا باش كتنقص لنا المناعه وباش كتنقص لنا ديك الحده ديال الافرازات الهستامينات على المستوى ديال الحنجره، وكذلك اللي كتساعد في رفع المناعه خاصه في الجهاز التنفسي. اذا هنا غادي ناخذوا معلقه صغيره ديال الزريعه ديال الجزر. نعم. راه هي موجوده الزريعه ديال خيزو، فغناخذوا منها معلقه صغيره. غادي ناخذوا كذلك معلقه صغيره ديال الباديان مطحون. كنخلطوا هاد المكونات هادو كاملين وكنطحنوهم مع كاس صغير ديال عصير البرتقال. كيتطحن هذا الخليط هذا كامل في الخلاط الكهربائي وكنشربوه في الصباح على يعني مع الفطور عفوا اللي كنفطروا، وكنداوموا عليه مده ديال 15 يوم. فهنا كترفع لنا المناعه، كتعاوننا كذلك في التغلب على المشاكل ديال التعفنات اللي كتكون عندنا على مستوى الجهاز التنفسي، وكتعاون كذلك كمضاد للحساسيه. نعم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.